إذا بتريدوا تتأكدوا اسألوا الجيران سيدي. إيه نعم سألني إلي سيدي، كنت بالدور يا تحت سيدي. منه، أنا بالطابق اللي تحته. بالدور يا سيد. تفضل شوف إذا بتعرف تدبك فرجينا. نعم. شرف، هدي أعصابك. إيه. شرف. عاونا خواتي. هلا لا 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 يا هلا لا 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 يا عيني يا مولاي. طيب يعطيك العافية. اسمع اعمل هيك. تفضل. إذا بتريد أستاذ عدلي. طيب. بس بكفي. كافي كافي. يعطيك العافية. تفضل. طيب اسمع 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 اسمع، كافي حاجة. قول مو قرار. لا تخاف لا تخاف. أستاذ عدم مؤاخذة أنا شوي متلبك. طيب طيب لا بسيطة. تتلبك. بسيطة بسيطة. بتعرف تغني؟ نعم أستاذ. شو بتعرف تغني؟ شو بتريدوا غني؟ طيب غني لنا أي شيء بدك إياه. شرف. كامل الأوصاف. إيه هي حلوة تطلع منك. كامل الأوصاف فتني تررم والعيون السود. يا سيد غوار، إذا كان في غنية غير هالغنية حافظها منيح وتهقنها منيح، تفضل غني لنا إياها معلش. أستاذ أنا مالي تاين غير هي. هي تاقنها الغنية منيح منيح؟ نعم أستاذ. متأكد؟ نعم أستاذ. الفنان دريد لحام. ما بحبه بالكمي أنا. ليش لك أخي بالكمي ما بيصير؟ لا لا لا، ما محمي أنا. لا بدك تاكل بالكمي. ما بصير يا أخي، بدي أكل على كيفي أنا. لا حبيبي، هالعادة ما بنمشيها هون أبدا، بدك تاكل على كيفنا. هيك؟ طبعا. طيب السلام عليكم. لا لا خيي ما بيصير، غصبا عنك بدك تاكل. شو هذا؟ شوربة، شوربة اللي طلبتها. كترت له اياه هون. كترت له اياه. حط له نص كبجاية الاخرى. نعم. لا لا، شو هالشوربة هي؟ شو بها؟ ميتها وسخة. وسخة؟ عمو الشوربة نظيفة بس الصحن وسخ.